ساعه ربنا يخلينا مدام. ايه ده؟ تعال تعال ربع جنيه. تعال. ايه ده حضرتك؟ ايه ده؟ ربع جنيه؟ ماله يعني؟ انا حضرتك عايز ابيض الاوضه بتاعتي واجيب حبه فرش وكده. وطبقت على حساب الاوضه يعني؟ اه يعني فيها ايه؟ ده بتاع ربنا. لا يا فيها يا كابتن. فيها حاجه بديني. قول لي. لا بديني. قول لي حاجه. بديني ربع جنيه حضرتك وانا عايز ابيض الاوضه واجيب فرش. حاجه يعني ايه؟ اديله حاجه يعني عشان ابيض الاوضه. هو ده موضوع طلب بالله واديك اللي معاك. يا بيه يا بيه يا بيه مش متعشم. يعني انا ربع جنيه اعمل لي ايه؟ متعشم في حضرتك. طب بتتكلم ليه حضرتك؟ مش بديل لك على الخير. خير؟ طب ما تعمله انت الخير دلوقتي. انا لو معايا فلوس ما نعمله. يا بيه انا طيب. انا عارف حضرتك عايز فاضل لي 300 جنيه. يعني 300 جنيه؟ اه يعني اديهم لك 300 جنيه؟ ده يعني امتى؟ اللي تقدر عليه حضرتك يعني. اللي اقدر عليه؟ اه اللي قدرت عليه دكتور. اتفضل يا بيه. وهو ربع جنيه هيعمل حاجه؟ طب وانت زعلان ليه؟ انا عايز ده هيدوش. ده يلا يا نعم. انا مش زعلان. ده هيدوش. تعالى نلحق عيد الميلاد احنا. انا بدل لك على الخير. يبقى انا انت مالك يا انت؟ هو اللي قدرت عليه دكتور. انت مالك يا انت؟ يلا انتوا هتوجعوا في دمنا. طب اتفضل. حضرتك مقامك تدفع جنيه؟ اللي موجود في جيبك. ايه اللي موجود في جيبك؟ مفيش. اللي موجود حضرتك ده مش عاجبك هاته. حضرتك انا ببني في ايه حضرتك؟ بيقول لي حسن اللي بديله جنيه مش عاجبك. حضرتك دلوقتي انا ببني اوضتين على سطح كده ليا وهدينهم. تبني اوضتين؟ لا طب وريني بقى. عشان لا مش هوريك. هديك 10 جنيه بس هات. طب اديني ال 10 الاول حضرتك. طب هات هات الجنيه. ما تكلمها بيه جنيه يا ابني. لا اله الا الله. ممكن احنا من النهارده. هي فرده ولا ايه بالظبط؟ مش فرده ولا حاجه حضرتك. يا بيه مش فرده. انت بتدي مقامك. طب هات هات هات. اديك 10 جنيه. انت بتدي مقامك. هات هديك 10 جنيه صدقني. خد. طب هات الاول. طب هات الاول عشان انت بقى طماع. معلش. لا انا مش طماع. مش مسامحك فيه. طب تعالى. هو مش طماع. هو مش طماع. هو الجنيه بيعمل ايه النهارده؟ بقول لي ابني. ابني ايه يعني؟ انا ببني اوضتين فوق يعني. راجل مبسوط يعني؟ ابدا. ده عندي سبع عيال حضرتك قاعدين بتاع فعايزين نعمل اوضتين يعني. هتقعد تبص لي وتضايقني؟ ده متعشم فيك يا سيدي. اركب يا نعمة. انت هتضايقنا. انت هتضايقنا. طب ايه رايك بقى ناخد الجنيه منك؟ ها؟ ايه؟